الله معكم أحبائي. في الوقت الذي تتركز فيه أنظار العالم على الحرب في أوكرانيا والصراع بين روسيا والمعسكر المقابل لها والتوترات في الشرق الأوسط، هناك معركة أخرى تجري خلف الأبواب المغلقة في بروكسل. معركة قد تبدو إدارية، لكنها في الحقيقة قد تحدد مستقبل الاتحاد الأوروبي خلال السنوات القادمة. من سيقود البرلمان الأوروبي؟ هل ستبقى الأحزاب التقليدية مسيطرة، أم أن الصعود لليمين القومي سيمنحه لأول مرة مقعدا حقيقيا داخل مركز القرار الأوروبي؟ خلال أسابيع قليلة سيبدأ صراع سياسي كبير على عشرات المناصب العليا داخل البرلمان الأوروبي، وسيتم تحديد التحالفات التي ستتحكم في المؤسسة حتى عام 2029. في هذا التقرير سنتحدث بالتفصيل: ما الذي يحدث داخل البرلمان الأوروبي؟ لماذا أصبحت رئاسة روبرتا ميتسولا نقطة صراع؟ كيف يحاول اليمين القومي اختراق جدار العزلة؟ وما تأثير هذه المعركة على ملفات كبرى مثل أوكرانيا والهجرة والدفاع الأوروبي؟ أولا، ما هي المعركة التي تبدأ في بروكسل؟ لفهم أهمية ما يحدث يجب أولا معرفة طبيعة البرلمان الأوروبي. البرلمان الأوروبي هو المؤسسة التي تمثل مواطني الاتحاد الأوروبي، ويشارك في وضع القوانين الأوروبية إلى جانب المفوضية والمجلس الأوروبي. لكن بعد مرور نصف مدة البرلمان، أي بعد حوالي عامين ونصف من الانتخابات، تبدأ عملية تسمى إعادة التشكيل النصفية، وهي مرحلة يتم خلالها إعادة توزيع أهم المناصب القيادية. وتشمل هذه العملية انتخاب رئيس البرلمان الأوروبي، اختيار 14 نائبا للرئيس، توزيع رئاسة 26 لجنة برلمانية، اختيار نواب رؤساء اللجان، وتحديد من يشغل المناصب السياسية والإدارية المؤثرة. بمعنى آخر، هذه ليست مجرد انتخابات داخلية، بل عملية إعادة رسم لخريطة القوة داخل الاتحاد الأوروبي. فيما يتعلق بأمر آخر، فيما يتعلق بمستقبل روبرتا ميتسولا، في قلب هذا الصراع يوجد اسم واحد: روبرتا ميتسولا، الرئيسة الحالية للبرلمان الأوروبي والقيادية في حزب الشعب الأوروبي، أكبر كتلة سياسية داخل البرلمان. ميتسولا تتمتع بشعبية كبيرة بين العديد من النواب، ولهذا يعتبرها كثيرون المرشحة الأقوى للحصول على ولاية جديدة. لكن هناك مشكلة سياسية كبيرة. فعندما بدأت الولاية الحالية بعد انتخابات العام 2024، تم التوصل اتفاق غير معلن بين ثلاث قوى رئيسية: حزب الشعب الأوروبي مع الاشتراكيون والديمقراطيون والليبراليون، يعني في رينو يوروب. الاتفاق كان يقوم على تقاسم السلطة: حزب الشعب الأوروبي يحصل على الرئاسة في بداية الولاية، ثم تنتقل الرئاسة لاحقا إلى الاشتراكيين في منتصف الفترة. والآن يقول الاشتراكيون حان وقت تنفيذ الاتفاق، لكن حزب الشعب الأوروبي لا يبدو مستعدا للتخلي عن المنصب بسهولة. فماذا يريد حزب الشعب الأوروبي؟ هو يمكن قول داخل الحزب هناك السؤال: كم سيكون ثمن الاحتفاظ بميتسولا؟ إذا أراد حزب الشعب الأوروبي إعادة انتخابها، فهو بحاجة إلى بناء تحالف، وقد يكون الثمن تقديم تنازلات للأحزاب الأخرى، مثل مناصب إضافية في البرلمان، رئاسة لجان مهمة، مناصب إدارية عليا، أو تعهدات سياسية بشأن ملفات تشريعية. لكن هناك تيار داخل الحزب يرى أن الاشتراكيين فقدوا جزءا كبيرا من قوتهم، ويعتقدون أن رئيسة البرلمان الحالي قد تحصل على دعم من قوى أخرى بما فيها بعض أحزاب اليمين. وهنا تبدأ المشكلة الأكبر، لأن مجرد اعتماد حزب الشعب الأوروبي على اليمين لإعادة انتخاب رئيسة البرلمان قد يغير طبيعة التحالفات داخل أوروبا. وفيما يتعلق بالاشتراكيون، فهم أنفسهم أمام قرار صعب: هل يرشحون شخصية لمنافسة ميتسولا؟ الاسم الأبرز هو كاترينا بارلي، نائبة رئيس البرلمان الأوروبي ووزيرة العدل الألمانية السابقة. لكن المشكلة أن الجميع يعرف أن ميتسولا تبدأ أو يكون لديها أفضلية كبيرة، وهناك انقسام داخل الاشتراكيين. فريق يقول يجب أن نخوض الانتخابات حتى لو كانت صعبة، لأن التراجع سيظهر ضعفنا وسيقلل قدرتنا على التفاوض. أما الفريق الآخر فيرى أن الدخول في معركة خاسرة قد يؤدي إلى نتيجة عكسية. فإذا خسر الاشتراكيون
قد تتجه الأحزاب الأخرى إلى عقد اتفاقات مباشرة مع ميتسولا. وفيما يتعلق بالليبراليون والخضرة فمن يعني البعض يسأل من يختارون. حتى الآن يمكن قول الليبراليون والخضر غالبا كانوا إلى جانب الاشتراكيين في مواجهة توجهات اليمين، لكن مع اقتراب معركة المناصب بدأت الحسابات تتغير. السؤال داخل هذه الأحزاب أصبح: إذا كانت ميتسولا ستفوز في النهاية فلماذا لا نتفاوض معها الآن ونحصل على ضمانات؟ الليبراليون يريدون الحفاظ على نفوذهم، والخضر يريدون الاحتفاظ بالمناصب التي حصلوا عليها داخل البرلمان. وهذا يعني أن التحالف الذي حكم البرلمان منذ انتخابات 2024 قد يبدأ بالتفكك. ففي السياسة الأوروبية المبادئ مهمة، لكن توزيع القوة والمناصب له تأثير كبير أيضا. وفيما يتعلق بصعود اليمين، هنا الأمر يصبح أكثر إثارة. يعني صعود كتلة الوطنيون من أجل أوروبا، هذه الكتلة أصبحت ثالث أكبر مجموعة سياسية في البرلمان الأوروبي، لكن رغم حجمها الانتخابي فهي لا تمتلك تقريبا أي منصب قيادي، لا نائب رئيس، لا رئاسة لجنة، ولا دور مؤثر في إدارة البرلمان. والسبب ما يسمى بالحاجز الصحي السياسي، وهو اتفاق غير رسمي بين الأحزاب التقليدية لمنع اليمين أو أقصى اليمين من الوصول لمواقع السلطة. لكن هذا الحاجز بدأ يضعف. لماذا؟ لأن حزب الشعب الأوروبي أصبح في بعض الملفات يعتمد على أصوات اليمين لتمرير القوانين، والآن يطالب حزب الوطنيين من أجل أوروبا بالحصول على منصب رسمي، خصوصا أحد مقاعد نواب رئيس البرلمان. وإذا حدث ذلك فسيكون تحولا كبيرا، لأنه يعني أن أقصى اليمين أو اليمين القومي كما يسمونه لم يعد مجرد قوة احتجاجية خارج النظام، بل أصبح جزءا من إدارة المؤسسة الأوروبية نفسها. ولماذا هذه المعركة مهمة عالميا؟ قد يسأل البعض: لماذا نهتم بصراع على مناصب داخل البرلمان الأوروبي؟ الجواب: لأن هذه المناصب تجدد أو يكون قول الطقم السياسي، وفي الوقت نفسه تحدد الاتجاه السياسي للاتحاد الأوروبي. إذا بقي التحالف الوسطي التقليدي مسيطرا فمن يعني متوقع استمرار الدعم القوي لأوكرانيا، زيادة الإنفاق الدفاعي، استمرار الضغط على روسيا، سياسات أكثر انفتاحا تجاه التعاون الأوروبي. لكن يعتبرون أنه إذا نجح اليمين القومي في الحصول على نفوذ أكبر فقد نشهد مراجعة لسياسة الهجرة، انتقادات أكبر لدعم أوكرانيا، مقاومة لبعض التشريعات البيئية، تركيز أكبر على سيادة الدول الوطنية. وهذا لا يعني أن الاتحاد الأوروبي سيتغير بالكامل، لكنه يعني أن موازين النقاش السياسي ستتحول. وفيما يتعلق ماذا سيحدث بعد العودة من العطلة، سيعود أعضاء البرلمان الأوروبي إلى بروكسل في نهاية أغسطس. منذ تلك اللحظة تبدأ المفاوضات الحقيقية. كل حزب سيحاول تحقيق أكبر مكاسب ممكنة. حزب الشعب الأوروبي يريد الحفاظ على الرئاسة، الاشتراكيون يريدون إثبات قوتهم، الليبراليون والخضر يريدون حماية مواقعهم، واليمين القومي يريد كسر العزلة السياسية. ونتيجة ستحدد شكل البرلمان الأوروبي حتى نهاية ولايته عام 2029. في الخاتمة، المعركة داخل البرلمان الأوروبي ليست مجرد صراع على كراسي ومناصب، إنها انعكاس لصراع أكبر داخل دول هذه الدول الاتحاد نفسها. هل ستبقى تحت قيادة الأحزاب الوسطية التقليدية، أم أن صعود اليمين سيغير قواعد اللعبة؟ القرار الذي سيخرج من بروكسل خلال الأشهر القادمة لن يحدد فقط من يجلس في مكاتب البرلمان، بل قد يؤثر على مستقبل سياسات أوروبا تجاه روسيا وأوكرانيا والهجرة والدفاع والعالم بأسره. ففي السياسة الأوروبية المعارك الحقيقية لا تبدأ دائما في ساحات الحرب، بل أحيانا قد تبدأ خلف أبواب مغلقة في بروكسل. ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، والى اللقاء بفيديو آخر.